شاء الله تكونوا بخير ان شاء الله راكم تفهموا توجور راكم تتبعوا لهنايا نعاود نقول لكم واش درنا لا بروميير فيديو باش تكونوا متبعيني بيان لا بروميير فيديو شفنا كيفاش يكون لو سوجي تاع الباك كيفاش لو بروغرام اي تو لا دوزيام فيديو راني درتها العام اللي فات مي عاود خرجتها باسكو بزاف هايله تاع لو كونت روندو هيستوريك شغل راني نديرها لكم في لي كومونتير راني نحط لو لين تاعو لا تاعها باردون لا troisième vidéo on a fait le texte historique شفنا les auteurs تاعو شفنا les visées تاع les auteurs et tout donc pour la quatrième lion vidéo واش راح نديرو la nominalisation وشنو la nominalisation معناتها عفسه اسميه d'ailleurs ça vient de nom NOM nominalisation معناتها تكون عندي جمله فعليه انا نرجعها اسميه معناتها راني راح نسمي حاجه دونك لهنايا تقولوا لي ريما هذه كيفاش تطيح في الباك soit شوفوا باش يقولوا لكم transformer une phrase verbale à une phrase nominale c'est très rare mais وين تحقوها في الباك رايح يمد لي جدول لهنايا في لو تكست هيستوريك بيان سور يمد لي جدول لهنايا يكتب لي دات لهنايا يمد لي ايفينمون انا كيما سوجي تاع تاريخ وجغرافيا يمد لي جدول عندي تاريخ وعندي الحدث سي لا ميم شوز لا دات لهنا عندي ليفينمون باغ اكزومبل عندي لهنايا 1961 يقول لي اعطيني ليفينمون الحدث انا ماشي تاريخ هادي نروح نحفظ من راسي نروح نجيب الحدث من التكست تاعي دونك انايا من التكست واش يروحوا كامل يديروا عندي 1961 يروح للتكست يحوس 1961 واش مكتوب لتماك يجي يحط لهنايا سي با سا باسكو علاش كيما يكون مكتوب في التكست يكون مكتوب سو فورم دون فراز فيربال جمله اسم فعليه دونك نتوما هذيك الجمله هذاك ليفينمون هذاك الحدث اللي راهو مكتوب سو فورم دون فراز فعليه فيربال نتوما تروحوا ترجعوها نومينال تقولوا لي ريما كيفاش دوك نشوفوا هذه حاجه الاولى نسحقها لهنا نسحقها ثاني في لي زيكسبريسيون دو كوز دو كونسيكونس باغ اكزومبل لا cause عندي grâce à ولا لهنايا نسحق une phrase nominale par exemple يقول لك il n'est pas venu il est malade هاد لا فراس ترجعوها une cause par exemple تحطوا grâce à واش تقولوا il n'est pas venu grâce à sa maladie لهنا نسحق une phrase nominale معناتها la nominalisation نسحقها في هاد l'exercice نسحقها في les expressions de cause de conséquence aussi ونسحقها ثاني في le compte rendu في la partie du résumé donc انا لهنايا la nominalisation اللي حنسحقها un peu partout في les exercices ولا في le sujet ديالي donc c'est une leçon très importante مهمة دونك تبعوني لهنايا شوفوا معايا هاد لا فراز عندي بون نعاود باسكو قريب طاحت شوفوا معايا هاد لا فراز عندي لو كور اي ترانكيل سي ابريسيابل انا لهنايا سي اون فراز فيربال انا نرجعها فراز فيربال نرجعها فراز نومينال كيفاش نرجعها شوفوا نروحوا ايتاب باغ ايتاب بشويه حتى تتعلموا لهنايا نروحوا بالسياسه شحال عندي من فراز عندي دو فراز لو كور اي ترانكيل سي ابريسيابل الحاجه الاولى اللي نديرها سي كوا نحي لو بوين ندير لكم لهنايا شغل جدول صغير نشوفوا لي ترانسفورماسيون اللي نديرهم لي شغل لو بوين ندير اكس معناتها يتنحى بعد لو بوين واش عندي لو سي يتنحى اوسي دونك لو سي يتنحى انا يا جماعه واش نقول لكم سي هذه سي EST. EST هذا c'est l'auxiliaire ou le verbe être conjugué au présent de l'indicatif. On est d'accord. Le C هذاك c'est quoi? C'est ceux-là هذه تاع الإشارة. لهنايا ceux-là. في le français académique et tout. واش يقولوا ceux-là et في الفرنسي هكذا تاع tous les jours اللي رانا دوك نهضروا به ايتو رجعوا داروا اون ابريفياسيون معناتها نقصوا دونك رجعت لي سي ما رجعتليش سولا اي معناتها انايا يمد لي سي ولا يمد لي سولا سي لا ميم شوز معناتها لهنا كان كابابل يقول لي سولا اي ابريسيابل دونك سي تنحى سولا اوسي تنحى انايا راني فريتها في لا دوزيام فراز دونك لهنايا كاسكو جيكري بقى لي اي ابريسيابل نكتب لهنايا اي appréciable normal من بعد كاسكو جي نروح لهادي انا ياك دائما نخدم معكم بالسهل باش نروح
ماشي الواعر نروح للصامت شويه. هادي انا ساهلين شغل نحي لو بوين نحي سي بون نعاود نحبط. نجي لهنا واش عندي لو كور اي ترانكيل. لهنايا انايا هادي اللي لازم نرجعها نومينال. شوفوا هادي راه ماهيش نومينال راهي فيربال بصح ما يهمنيش انا واش يهمني توجور لا بروميير فراز اللي هو يقول لي عليها هادي راني حبطها صح راهي فيربال مي دوك تشوفوا تدخل لي في النومينال. نجي انا لهنايا واش نقول لكم انا واش نحول لو فيرب ونحول لادجيكتيف. معناتها سوا نحول لو فيرب سوا نحول لادجيكتيف. معناتها لو فيرب هو اللي يولي نو والادجيكتيف هو اللي يولي لي نو في لا فراز ديالي. انا واش نقول لكم دائما روحوا شوفوا لو فيرب الاولويه توجور لو فيرب. مي عندي عفسه نقولها لكم انا لو فيرب هو الاولويه اليه مي كي يكون عندي لو فيرب اتر يتنحى. معناتها اتر يتنحى كي يكون اتر ما كاش. دونك هاد لا فراز واش عندي لو كور اي ترانكيل اي هو لو فيرب مي سي كيل فيرب سي لو فيرب اتر. معناتها نحيه ما نشوفوش ماشي هو اللي نرجعو نو. ترانكيل سي كوا سي ان adjectif. معناتها لهنايا جو في نوميناليزي كوا واش راني رايحه نسمي. ما نروحش نسمي لو فيرب راني رايحه نسمي لو نو. انايا لهنايا ترانكيل عندي ترانكيل سي ان adjectif. Tranquillement c'est un adverbe. Le nom terreau c'est quoi? C'est la tranquillité. La tranquillité. لهنايا كاين يقول لي ريما انت تعرفي ولا جو سي با كيش انا نعرف دوك بوتي تا بوتي كامل زدنا نعرفوا نكتبوا اسمنا نو بالعقل ولينا نعرفوا اسمنا. معادله تاع رياضيات كامل نعرفوا نحلوا معادله نو بالعقل كامل نعرفوا 1 زائد 1 يساوي 2 بالعقل سي لا ميم شوز. تفهموا الدرس تحلوا دي سوجي تحلوا دي زيكزارسيس تحلوا دي زيكزارسيس نانا. وكتابي باش نقول لكم تاع الفرنسيه راني معاه قريب يخرج ان شاء الله على يامات. ما نقدرش نقول لكم على شهر ولا على سمانه ولا على 3 سمان باش ما نوقف لكمش قلبكم. ليسونسيال قريب يخلص يخرج موا جو في تو باش يخرج شغل هاد اليامات دون لي بلو بريف ديلي. ديروا في بالكم كو لي لوسون كامل راني نديرهم في لو ليفر ديالي ان شاء الله يا ربي فيه كامل لي زيكزارسيس. دونك من تماك نتوما راكم رايحين تشوفوا لي زيكزارسيس تماك كاش ما تحقوا جو سوي لا توجور. معناتها هادوما ما تقولوليش ريما ترانكيل ادجيكتيف انت تعرفي كيفاش ترجعيها نومينال شغل حاجه سهله بصح حنايا طيح لي في الباك ما نعرفش. سي بوتي تا بوتي بالعقل. اليوم راك تعلمت حاجه اليوم ديجا راكم تعرفتوا كو ترانكيليتي. زيدوا من بعد نشوفوا دي زيكزامبل. راني نعرف اليوم تعلمت حاجه غدوه نتعلم حاجه غير غدوه تعلم حاجه. ايماجين منا حتى الجوان راكم رايحين تعلموا بزاف عفايس. دونك ما لازمش لا بانيك والخوف هذاك نحيوه حطوه دو كوتي. كونوا ديروا كونفيونس في روحكم اي افونسي. دونك لهنايا نكمل ترانكيل هدايا ادجيكتيف رجعتو نو ولات لي لا ترانكيليتي. لازم تبوزيو اون كيسيون. لا ترانكيليتي تعمل دو كي دو كور. لا ترانكيليتي دو كور معناتها انايا لهنايا لو واش ولا لي دو راني نكتبو لهنا دو واش ولا لي لو باردون سمحولي لو ولا لي دو. معناتها كي يكون عندي لهنايا واش ولي لي دو. كي يكون عندي لا باغ اكزومبل هنا ما عنديش لو كور عندي لا لوسون سي فيمينين. كي تكون عندي لا لوسون هنايا واش نقول لا ترانكيليتي دو لا لوسون. معناتها لا واش يولي لي دو لا. نزيد نمد لكم حاجه لو كان لهنايا يكونوا عندي لي كور بلوريال لي كور ولا لي لوسون لهنايا واش يولي لي دي كور ولا دي لوسون. دونك لي واش يولي لي دي.
J'espère que راكم معايا نعاود. Le cours est tranquille, c'est appréciable. لهنايا c'est une phrase verbale. أنا نرجعها nominal واش نقول la tranquillité du cours est appréciable. وراني كملت لهنايا la première phrase. J'espère que فهمتوها. لهنايا qu'est-ce que j'ai fait؟ قلت لكم دائما في التحويل الأولوية le verbe. مي كي يكون عندي le verbe être ما نحولوش، نروح نحول l'adjectif اللي راهو قدامه كيما صارت لهنايا. دونك نروحو نشوفو مثال واحد آخر باش تزيدو بيان تفهموا معايا. شوفوا معايا هاد لا فراز. عندي لي ميدسان مانيفيست باغ اكزومبل في تكست هيستوريك اللي طاح لي واش راهم كاتبين لي في لو تكست تاعي لي ميدسان مانيفيست ان 1961 باغ اكزومبل الجي. لهنايا كتب لي هكذا، من بعد دالي هذاك الجدول اللي فيه دات و ايفينمون. لا دات واش كتب لي 1961. انا ما نروحش في ليفينمون كي نحط الحدث ما نروحش نحطو كيما هو قال لي. واش نرجعو اون فراز نومينال. واش نقول لي ميدسان مانيفيست. لهنايا واش عندي؟ اسكو عندي لو فيرب؟ قلت لكم دائما الاولويه لو فيرب. اسكو عندي ان فيرب اتر؟ نو ما عنديش ان فيرب اتر، عندي ان لو فيرب مانيفيستي. انا نروح دونك مانيفيستي هو اللي نروح نحولو باسكو قلت لكم يتحول لو فيرب ولا لادجيكتيف. لو فيرب اللي ما يتحولش سي لو فيرب اتر كيما كتبت لكم لهنايا. دونك مانيفيست نروح نحوس على لو نون ديالها. سي كوا؟ سي لا مانيفيستاسيون. دونك واش نكتب؟ لا manifestation. La manifestation de qui؟ تعمل des médecins. كما قلت لكم من قبل لي واش يولي لي دي médecins. فوالا. لهنايا انا درنا ان دوزيام اكزومبل. نزيد شوفوا معايا هاد لا فراز طويله. لهنايا ils ont remporté la victoire. معناتها داو لا فيكتوار، ربحوا. Cela fait d'eux les nouveaux champions du monde. معناتها هما راهم دوك les nouveaux champions du monde. لهنايا لو كان نقول لكم غير لا فراز الاولى كون راح تقدروا تفهموا كي نقول لكم ils ont remporté la victoire. معناتها ربحوا. C'est une phrase indépendante. شغل تقدروا تفهموها. La deuxième phrase واش عندي؟ Cela fait d'eux les nouveaux champions du monde. معناتها لو كان هادي ما نديرهاش ونقول غير لا دوزيام فراز اوسي جمله مستقله انديبوندونت تقدروا تفهموها. مي انايا شغل جمعت المعنى تاع هادي. شغل رانا رايحين نخدمو في المنطق منطقيا لوجيكمون. المعنى تاع هادي سي لا ميم كيما هادية. انا لهنايا شوفوا واش راني حندير. قال لي هادي رجعيها نومينال. لا بروميير شوز اللي نديرها عندي دو فراز، عندي ان بوين. لو بوين يتنحى كيما لهنايا، سولا يتنحى. معناتها لا دوزيام فراز هي واش دا؟ في دو لي نوفو شامبيون دو موند. نروح انايا لا بروميير فراز. لا بروميير فراز واش عندي؟ اسكو عندي ان نون لهنايا؟ وي عندي ان نون. سي كوا؟ سي لا فيكتوار. دونك لهنا كي عندي ان نون نروح نكتب لا فيكتوار. لهنايا إل. اسكو عندي حاجه اللي متطابقه عندها نفس المعنى في لا دوزيام فراز؟ وي هاي ليك او إل سي هم eux هم تاني معناتها نفس المعنى لا ميم شوز. دونك pour éviter la répétition remporter cela fait d'eux les nouveaux champions du monde. نفس المعنى تاع ils ont remporté la victoire. دونك انايا هاديه شغل راني حنجمعها باش نخرج une seule phrase واش تولي لي la victoire باسكو ديجا عندي لو نون لهنايا. la victoire fait d'eux les nouveau champion du monde. ونكمل لا فراز ديالي. لهنا نزيد نمد لكم معلومه زايده. شكون اللي يسحقوا شكون اللي يخدموا بزاف في لا نوميناليزاسيون؟ سي لا بريس، لي ميديا، الصحافه. ان جورناليست هو اللي يخدم بزاف. تحقوها ثاني هاد لا لوسون هاديه فاش كيقولوا لكم في لو تكست بروبوزي ان تيتر او تكست. معناتها اعطيني تاريخ نو ماشي تاريخ عنوان بلوتو. اعطيني عنوان جديد ان تيتر او تكست. دونك نتوما لهنايا
لازم ديروا le titre sous forme d'une phrase verbale ماشي nominale. وعلاش؟ باسكو لي جورناليست تفكروا دائما، لازم شغل دائما تتفكروا لي جورناليست الصحفيين هما اللي يسحقوا هاد لا لوسون. وعلاش؟ باسكو يكتبوها في لو تيتر. باغ اكزومبل انايا نقول il y a eu une panique au lycée حاميه نانانا، هادي يجي بزاف طويله، elle n'est pas précise، c'est pas une information précise معناتها باينه. بصح لو كان نقول بانيك ليسي حاميه سي هذا عنوان شغل باين كيما في العربيه لا ميم شو، شغل في الجرائد نصيب جمل اسميه ماشي فعليه، سي لا ميم شوز اون فرونسي. دونك هاد لا لوسون راكم راح تسحقوها في لو كونط روندو في الريزومي، تسحقوها كي يقول لكم بروبوزي ان تيتر تكست، تسحقوها في لو طابلو هذاك تاع لو تاع التاريخ تاع ليفينمون مع التاريخ تاعو، وتسحقوها تاني في لي زيكسبريسيون تاع لا كوز لا كونسيكونس اي تو. فوالا j'espère que vous avez compris، j'espère que راكم معايا. si vous laissez un commentaire on sait jamais حاجه ما تفهموهاش je vais vous répondre avec un énorme plaisir. نتلاقاو في une autre leçon في une autre vidéo inchallah. Prenez soin de vous. Merci.